السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم دائما في قناه طبخ وتجميل مع فرح. اليوم ان شاء الله فيديو جديد بالنسبه للاخوات اللي طلبوا مني وليداتهم كيضربوا من البرد اولا كبار وصغار. هذه الوصفه هذه للكبار والصغار ان شاء الله. هذه الوصفه جد فعاله وبمواد طبيعيه. غادي نحتاجوا الحامض يكون بلدي كما كتشوفوا، الحامض بلدي غادي يكون مغسول. غنحتاجوا الخزامه هي هذه، فيها جوج ديال انواع الخزامه. وغادي نحتاجوا زيت الزيتون طبيعي، وغادي نحتاجوا لواحد الاناء غادي نوضعوا فيه الماء ونحطوه على النار يطيب. غادي ناخذ هذا الحامض غادي نقشروه. كيف ما كنعرفوا هذا الحامض البلدي راه كيتقشر بسهوله. غادي نحيد له هذه القشره كتكون رقيقه. هذه القشره هذه غنيه بالزيوت. بالنسبه للوليدات كيضربوا من البرد، الصدر ديالهم تيكون مريض عليهم، وهذا من طبيعه الحال غادي نحتفظوا به. غادي ناخذوا فقط القشور، غادي ناخذوا القشور فقط. هاد الوصفه هذه ماشي للشرب، غادي ندهنوا بها المفاصل ديال الوليدات ديالنا كاملين او ديال الكبار من طبيعه الحال، المفاصل ديال الجسم ديالهم كامل. وغادي نركزوا على الصدر ديالهم وعلى الظهر ايضا. ندهنوا لهم 2 ديال المرات في اليوم. غادي ناخذ واحد الاناء غادي نوضع فيه هذا الكاس ديال الزيت كيف كتشوفوا. غادي نوضعو هنايا في حمام مريم في هذا الاناء اللي انا وضعت كيسخن. غادي نزيد عليه هاد القشور ديال 2 حامضات، الليمون الحامض يكون بلدي. غادي ناخذ معلقه كبيره ديال الخزامه، معلقه كبيره عامره ديال الخزامه. غادي نغطي هذا الخليط ديالي وغادي نخليه تقريبا على نار ناقصه مهيله. غادي نخلي داك المكونات تطلق في الزيت ونطلقوا ان شاء الله. من بعد ضروري تغطيو باش ديك الزيوت طياره تبقى المكونات كلها غادي تبقى في زيت الزيتون هكا باش كنستافدوا منها. غادي نغطيوها ونخليوها واحد المده تقريبا ديال نص ساعه، لان دابا ما كايناش الشمس. هاد الوصفه هذه صراحه كان عليكم توجدوها في الصيف، كتوجد في الصيف كتوضعي في الشمس 2 ديال الاسابيع وكنحتفظوا بها لهاد الوقيته ديال الشتاء. انا متواجده عندي، كنت بغيت نوريكم الطريقه. حتى هكا في حمام مريم كتعطي نتيجه زوينه حتى هي. ونتمنى الشفاء للجميع ان شاء الله. كيف كنعرفوا ان الخزامه ايضا مزيانه للزكام وللسعال ايضا، كتخاد شربا. كنغليوها نزيدوا لها شويه ديال العسل وكنشربوها مزيان للسعال. نتمنى الوصفه ديال اليوم ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. جربوها لوليداتكم اللي هما مرض. من بعد ما دازت واحد المده ديال نص ساعه غادي نحيد ونخليها حتى تبرد تماما، وغادي نصفيها وغادي نبقى ندهن بها الاماكن المفاصل كامله ديال الذات ديالنا، الرجلين واليدين والاكتاف، كلشي المفاصل ديال الذات ديالنا كامله كندهنوها لوليداتنا. ونتمنى ان شاء الله الشفاء للجميع، ونتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وفرجه ممتعه. الى اللقاء.